انك طيبي البطاطا بليلة قبل، غليها ومرسيها غير ب la fourchette وخليها de côté، le lendemain تخدمي بها، يعني 100% عمرها ما غادي تنحلك في المقله. Juste من طيبيها مرسيها تمتم، parce que الا خليتيها حتى بردت ومن بعد بغيتي تكرازيها غادي توليك الاستيك وما تجيكش شابه كاع. ما زدت لها حبه بيض، معدنوس، ثوم، فلفل كحل، ملح وزعفران وزوج مغارف تاع la chapelure. ومن بعد ديريها كويرات وديريها في la farine، bien sûr ما تقويش الفرينة باش ما تنحرقلكش في المقله، وخدميها الكريسات voilà، وتكون واجدة باش نقلوها. نروحوا للمطلوع. المطلوع فيه زوج كيسان سميد رطب. هذا المطلوع يجي ريشه vraiment شباب بزاف كاع وصادق وكاع، يعني كاع ما تبعي غير يعني المراحل غادي يجيك بزاف شباب. Donc زوج كيسان سميد مع مغرف كبيرة ونص خميره، انا درت مغرف كبيرة ونص، الا كان البرد ديري زوج مغارف، كان الحمان ديري مغرف واحدة. ايا وتبعيهم بزوج كيسان ما دافي. نخلط هذا ال mélange bien ونخليه de côté حتى ليخمر. Voilà هنا après لي خمر شوفوا كيفاش تفاعل وتضاعف الحجم تاعو. ندير لها الملح، donc على حساب انا درت زوج مغارف صغار تاع ملح. قلت لكم انا هنا عبرت بالكاس والكاس شوية صغير، الا بغيتي تكبري يبان العبار تنجمي تزيدي فيه. ايبا ندير فنجان تاع الزيت، donc درت ملح فنجان تاع الزيت، وتدي لي donc زوج عبار تاع سميد رطب وزوج عبار ما دافي وثلاث عبار تاع la farine. ونديرو درت شوية تاع la farine ودرت وحده تاع la levure chimique. ايا ونخلط كلشي ensemble. Donc انت عبري كيما تبغي وكبري ولا نقصي، donc كيما تبغي. المهم زوج عبار سميد، زوج عبار تاع مدافي، وثلاث عبار تاع la farine. نبدا نلم هنا، قلعت ال fouet وبديت نلم بيدي. هاد العجينة غادي تجيك تتلصق بزاف، donc ما تقدريش يعني تعجنيها facilement، mais مع العجن parce que غادي نعجنوها من 10 10 حتى 13 minutes هكا c'est suffisant، يعني بزاف عليها. ايا تعجنيها bien، غادي تولي ملسه وتولي هي تشد روحها غير، donc غير بالعجين، ما تزيدي ni فرينه ni والو، غير بالعجين غادي تحكم روحها. Bon هنا من بعد نحطها في le plan de travail تاعي ونبدا نعجن فيها. شوفوا كيفاش هي تتلصق، تتلصق بزاف، زعما غادي غير بالسيف نلم فيها. Donc نروحو معاها بالسياس 10 دقائق 13 دقيقة maximum، وتكون la pâte تاعكم شابه ورطبه وتطرطق غير روحها. Voilà شوفوا كيفاش تولي رطبه، ما تبقاش يعني حرشه من فوق. هذه يا ربي 15 دقيقة même pas même pas même pas تاع عجين. ايا ومن بعد كيما راني حاطه انا سرابيت هنا، ندير عليها السميد رطب باش voilà هو السميد باش كي العجينة تاعك كي تقرصيها وكاع ما تلصقلكش في السرابيت. Donc حطي يعني حطيت بزاف شوية، ها voilà شوفوا انا كي قويت. ايا وهاد la quantité عطاتني 4 خبزات صغار، راني بديت نقص فيهم هنا ونلمهم، نرمدهم ونحطهم يروبوزو un petit moment، ومن بعد عاد نجي نقرصهم هكا يجوني ساهلين باش ماشي انتي تخبزي وهي ترجع. Voilà، après لي روبوزات عندي العجينة، ايا نبدا نخبز فيها ونخليها تخمر، ومن بعد تحمي الطاجين تاعك bien وتبداي طيبي في الخبز، يجي تحفة، يعني يجي كي l'éponge هكا لداخل، انتي تدركي هو يطلع tellement اللي يجي خفيف بزاف اللي يحسبوك عجنتيه كاع النهار انتي تعجني. ايا voilà، هنا شوفوا انا كنت déjà طيبت خبزه وبيزيد la deuxième. شوفوا كي نرفدها c'est très très facile، ماشي حاجة كبيرة. ايا ويسي باش تنفضوا داك السميد باش ما ينحرقلكمش في الطاجين، نقصوا منها السميد وحطوها هكا وخلوها طيب. Donc après les bois. انا كملت نطيب في الخبز ودرت المعقوده تاعي تنقله لكم غاية، ما تنحل ما تغبنكم ما والو، وتجي خفيفة وشابه بزاف. Donc برك طيبوا البطاطا ليلة من قبل وطحنوها تمتم وهي حامية، والغد من داك استعملوها. Voilà الحريره تاعي جات top du top مع عصره تعليم. Voilà المعقود، شوفوا المعقود كي جاني من الداخل جا بزاف شباب. شوفوا ايا، والمطلوع bien sûr جا والله غير ريشه، انا ما عطيتوش حقه ما وريتهولكمش غاية، mais والله غير جا top du top. Donc j'espère les recettes تاع اليوم يكون عجبوكم، ما تنساونيش ب abonner و j'aime، و à la prochaine ان شاء الله. Bye bye.